اللهم ربنا ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون ولا بقدرتك مستخفون ولكن يا ربنا سولت لنا أنفسنا وغرتنا الحياة الدنيا إلهنا وسيدنا ومولانا وخالقنا فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا ويا من قل عند فضله ثناؤنا فلم يعذبنا هذه أكفنا لم ترفع إلا إليك وهذه جباهنا لم تسجد إلا إليك ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الفردوس الأعلى هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين.